ها هما كي هاي تلوز لكم، ندير لكم الشخشوخه نتاع الشواط هكا. الدبوس مليح، الدبوس هكا. نحيو شوية ال portable ترى، نحيو شوية خوتي الدبوس مليح هكا هكا، ومن بعد تعودي ترحمي عليا. شوفي صغريهم هكا، ها صغريهم ما ديريهمش باش تكون كبار. وحده كبيرة نهدلها. هكا صغريهم، نتوما صغار صغريهم، انا اللي كبيرة هذيك بونغر. ما يخيبوا فيها. راح نديرو السيرك اليوم، السيرك اليوم هكا. ما تعرفوا غير اللي تكبروهم باش يلا يلا طيبوهم تخلصوهم هكا. حنا ها. يا ذيك اللي جويهك. مش هكا قلت كيما هذا، ها هكا لبسي عندي. شوفي ديري كيما نقولوا هكا، ها ها شوفي شوفي الساعة دهيها الساعة هكا عدليها، ومن بعد ديريها هكا ودوزيها. ها روح هكا هكا. دوك تقول لي كبيرة. باينة عندك ميزان كاس السبيل هكا. درت لنا البارح واحد la tarte citron ما شاء الله ما شاء الله تسخف. ما كنت عند حبيبتي ترحموا عليها خاوتي ابنياتي كل ترحموا عليها، ربي يرحمها ويوسع عليها. يعني ما شاء الله، يعني خلات الدنيا الناس كل تبكي عليها والناس كل ترحم عليها. كما يقول لك ما عندناش وما خصناش، زواليه زواليه وقنوعه وغنيه، غنية النفس. طريق تحن عليه اللي تلاقاتو في الطبيب تحن عليه. ربي يرحمك يا حبيبتي لامية، ربي يرحمك ويوسع عليك. المثل تاعها ما نلقاهش، المثل تاعها ما نلقاهش خلاص. ها هو تصدم عليا الباب، ها هو تحل عليا الباب قداه الخطرة. اني 30 سنة وهي معانا وياها احباب. ربي يرحمك ويوسع عليك، وربي يجعلك قبرك من روضة من رياض الجنة. على بالي اللي يوم يتفرجوا فيا قداه الواحد اللي يعرفها وكل راحت عليهم، راحت عليهم الكل. يعني صح، يعني هنا يعطينا ربي عبره نتعلموا واش كانت دير، نزيدوا نعاودوا نقواو اكثر منها، نتعلموا. خلات لنا قداه حاجة في قلوبنا، في راسنا، في كل شيء، في كل شيء. ربي يرحمك ويوسع عليك. هذا ما نطلبه من رب العالمين وما نساوهاش، والله ما نساها. تحل عليا الباب ونقول شكون، تقول لي شكون راح يجيك من دوم غير لامية. ربي يخف عليك الذنوب، وربي يجعل قبرك من روضة من رياض الجنة، ويجعلك في جنة الفردوس إن شاء الله يا رب العالمين. هاني أنا قلت لها اليوم تحكمت عليا راني مريضة بذراعي، قلت لها تعلمي منها بنتي، تعلمي مش أرواح وروح في مثال يجي ربي يقسم سجادة طاهرة ونتمسخروا باسمه. ما تعلمي في كل حاجة، تعلمي ليك انتيا. حنا ما ندوموش الأمهات، نقصوا شوية من التليفونات بنياتي، نقصوا وروحوا ديروا مفاجأة لوالديكم، الأمة ما تعوضش. لاش تعيط عليكم ودير عليكم التليفون ما يدومش ويفلس. تعلموا، لا كان كسرة تعلموا، لا كان شخشوخة تعلموا، لا كان أي حاجة تعلموا. قلت لها نشاركها مع وليداتي، مع بنياتي، ومع خاوتنا أمة محمد الكل داخل الوطن وخارج الوطن. اللي تشوفيها كبيرة نقصي منها هكاك يا بنتي، هكا خي سهلة، العجين تاعها ساهل. ما بغيناش نطولوا معكم الفيديو هكا، وان شاء الله يعجبكم. ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو في الضربة الكبيرة في الطياب، يا تجي تريكوبو يا تجي جيبون يا تجي واش كاين. ان شاء الله من بعد ان شاء الله نتلاقاو معاكم. هضري بعدي وجهك. حرب شابي. ها شوفوا المبتدئات. المهم كانوا متزوجين عندهم درك 4 ولاد 5، والله لا يعرفوا الشخشوخه. اللي نقول لها تقول لي ما نعرفهاش، ندير كل شيء غير الشخشوخه ما نديرهاش. على ما ديريهاش بنيتي، ديروا لبزوا في دياركم. يجي النهار الاولاد يكبروا يقول لك بغينا الشخشوخه، خموا من المستقبل الاخر، ماشي تقولي كان في الحانوت نشريها. انا العكس والله ما نشتي تاع الحوانت اللي نشريها ولا تاع النساء. هاي تعلموا في دياركم، طيبوا في دياركم وليداتي وبنياتي. وليداتي راح ندير بنياتي وخاوتي، ما كانش قد واحد اللي يطيب. ها بشوي بشوي يتعلم واحد، واحد ما زاد من كرشمو يعرف، واحد بشوية. à côté ديروا التليفون اللي يضربوا، ساعات طيبوا شخشوخه، ساعات ديروا بربوشه، ساعات هاي الرجالة ماش ربحوا. يقول لك ماشي غير الواح وقول درت مرا. المراة الراجل يدي الشرط ويدي يجيب الطاكسيات وال cortège وهو فرحان وهي فرحانة، ومن بعد خلاص 10 ايام الشهر تبدا تبان الحقيقة. لاش تعود تعرف الكسرة ماهيش حافظتها ديرها ovale، الشخشوخه ما تجبدهاش طول. شوية شوية واحد يديري هكا، يخرج على الخميره، يخرج على الخساس، يطيب خلاص. خلي تفزدي في دار والديك وما تفزديش في دار الراجل. هكا يجي في مثال مفاجاة، تلقاي واحد تشوفي الراجل تقولي لي نديه هاني نشتيه، ها هذا ساهل، ها ما يقول لي والو، ما يقول لي والو. بصح يجي النهار اللي يفاجئك، يعرضها في مثال ماليه، يعرض مو كي لمو ديما مسكينه مكروهة، ديما الام تشتي العروسة، تشتي الولاد، ديما تعود ثقيلة. يتعلم واحد، تعلموا ليكم باش تعلموا وليداتي. طيشوا شوية ال portable وخدموا ال portable، حكموه من العشية، الصباح ديروا الغداء. على بالي نطل. شوفي. هاكي ديري، هاي خلاص هاتي هذه ديري على القرون شوية هكاك على الجنوب هكاك بشوية فرات. ها هذه عين عينتها انا. هذه ها حلوحه. روح. ادعي لي. ها رب اللهم سهلة الا جعلتها سهلة يا ربي. هكا هاك ديريها دويره، تعلمي دويره بشوي بشوية هكاك، تعدلها منه وتلوحها منه هو بداي هكاك. حنا لوحيها برك، لاش معوجة ما تخافيش، ما تخافيش، لوحي برك ما تخافيش، بشوي بشوي تعودك سهلة. ها تعلموا في ديار والديكم اولادتي، ما شربحوا يقول درت مرا، ماشي غير الواح وقول درت مرا. فهموها واش نقول، نفهموها نعت البنيات. انا دوك ما بقى لي انايا، ما بقى لي والو درك. انا المهم نعت وفرات ندير لهم القلب. ها ديري حطي زوج في الضربة، ديري زوج هكا. نوجد. ها وجدي وحطي. ها السماح هكا هكا. درك هذه درنا بزاف وخي نعدي لهم، درتي زيدي وحده فرات ومن بعد ديري المركبات. كيف هاني حنوجدها. وهذا درك خلاص ديري زيدي لهم وحده معاهم خلاص. هكا تعود لازم تعود اليد خفيفة، زوج تضربي منا تقلبي من هيها تفتي منا هاك، لازم الحركات بزاف تاع درك الحركات في التليفون، التليفون هيا درك التليفون خلاص. والله هالايام والله ما كانش قد ربي الغالي العالي كل شيء ديرهولي. La tarte citron تعاودي بعديهم عاودي ديريها قدامهم. ما شاء الله دارت لنا البارح 3 صينيات ما شاء الله. خطره الجاية ديرها لكم في les moules بربي ان شاء الله. ايوا normal اي normal، تفزديها هنا، قعريها هنا، تهرديها هنا في دار امك زايد، قلبيها على نص، عسيها ما تخفليش عليها، كيما تقرصي منها هكا شوية عسي من هي. باي. قلبي جهدها تشيح ملي على زوج هكا. هاي روح. قولي لي تعلميني كيما كيف ها ما شاء الله. ها. ها. تعلميني كيما ضك. يعني قدامهم. ايه لا، الحقيقة مش حقيقة. هكا ديري هكا، ما تغفليش عليها برك. هاكا تشوفوا فيها كيف تلوح، ما تخافيش ماشي يشوفوا فيك درك. مانيش نخاف. ما ديريهمش طولهم قدامكم يشوفوا، حنا في الفرق وحدنا. خلي. شوف ترشح. هذوك ديري تاع كي تعرفي الكاريات بركبات. شوفي انا هاد الساشيات نشريهم ملاح على بالك. هاد الساشيات البوي تاع الخبز نشري كرتوشه. غادي نكملها مالا. روح كمليها هكا. الشخشوخه ما تلبسلكمش، ونديرو فيهم ونغطي الشخشوخه. كي ندير الشخشوخه ونغطيهم، هادو تاع اللي يتباع فيهم الخبز. ونشري خليني نعت لكم نهار. ربي يرحمك يا حبيبتي يا لامية، ربي يرحمك ويوسع عليك وكتهنن. ربي يرحمك ويرحم أمة محمد. والله لا على بالي كي حبست الفيديو. هاك عدليها بالعقل، في عقل قلبي الشخشوخة ما تنسيهاش، قلبي على زوج. غنقرب فيها هاك شوية، وجديها في يدك. ها خالتي. قدمي هكا. ها هكا. ها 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 هي اللي هاك. هبدا يلوحي، هبدا يلوحي، ما تخافيش ما كان والو، هي سهلة. هذه هربتها. هي normal normal normal، تعلمي برك. المهم ما كيش هازه التليفون، تليفون وثم التليفون اللي خلاكم. Les plats، les gratins، بطاطا مقلية. شوية رجعوا للحوايج تاع بكري، التقاليد، الشخشوخه، القرزام، هذو كل مليح ديروهم، تجريو فيهم جريان. لا بربوش الحليب تحاسبك، العيش تحاسبك، ديرهم. الشخشوخه قلت لها زربي بالشخشوخه، كسره تاع ما ملح ديرها تاع القرزام. قلت لكم هواك ما تزيديش تحليها بزاف، هذه اكثر منك، انا اللي نحلها بزاف. انت هذا وين بديتي تتعلمي قلبي. هذه كيعين عيونون. وحده زوج ثلاثة أربعة. هيا عيني هيا وعيني. قلبيها هكا لك على زوج. هذه كاين مغربله واش الشبكة برودي هكا قابده. ديري المركبات، حبات المركبات فرات زايد درنا عرام. نكملهم هنا للآخر هكاك. هكا اللي تشوف. ها خالتي، اخواتك، ها اخوتي، اخوتي، ها والله نضحك ومن بعد نتفكر لامي انا. ربي يرحمك ويوسع عليك يا خويتي يا عزيزتي. كنتي تجي هنا في الطابله هذه، هي منا وانا منا، نشربوا القهوة ونشربوا الحليب، لا درنا عيش ناكلوه، العيش ناكلوه في الطابله لهيها. ربي يغفر لك ويرحمك. طيب ما نديرش بالدقيقة. نديري خميرة. هكاك ساهله، لا لا خميره لا والو. ها شتي واحد كيطول ما يديرش ينسى. يوم كانوا نساء كبار وما يعرفوش يديروها. مليحة مليحة، نهار ما يقراوش البنات يديروها. انا ننفح كي تقولي لي نهار هذيك الغدوه ما نديرش. ديرها قدام خطرة، حنا دارتها والله قدام خطرة، حترة قدام خطرة دارت معايا المحجوبة. هي اللي ما تبغيش تقبل لي ندير نصور، تقول لي ندير هكاك وما تصبرينيش. نقول لها هيا برك تعلمي باش اجر عليك ديري ال courage للبنات اللي قدك. هاي تعلم فيها. شوفي انا ما نعدل لا والو، نضرب هاك نضرب هاك، ديري دوك الزيت هاك هكا، ما عنديش الزبدة دايبه في الفريجيدير، ديري برك الزيت فرات خلاص برتفال. تبعيني من الغدوه. خفي خفي، حنا نخف. اي فوق ها، بعضها. ديري. ندير في الزيت. اي normal normal، تجي دايرة هكا. ناس ال cortège، الطاكسيات، البارود، البرديه، طق طق. ما جيت تخرج العروسة من دار باباها، ما جيت تخرج العروسة من دار باباها، لا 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 تق الخميره، لا الخساس، لا الشخشوخه، والو، لا كثر دير مسكوته. هذا ما كان. والراجل هذا قتل على واه يتزوج، علاه يتزوج؟ باش تعمري له كرشو. نحطها هنا. ها حطيها في الماء حتى ماش الراجل داك هكاك. يما علكي، شوفي الساعة شحال. ها. هاي 10:30. شوفوا الساعة، شوفوا، بس ما نقدرش نهز هاي 10:30. هاي 10:30. هكا بنياتي ندير لكم القلب، التليفون ما يدير والو، ما ينفع والو. ديروا الحاجة اللي ترضي رجالتكم، هما اللي طول عمر الأمة تدوم، الأب ما يدوم، يدوم الراجل نتاعك. تعلمي على كل شيء على جالو. الراجل كي يكون، انا ربي يرحمه، يجي كي نطيب السفنج يجي قابلني، هو ياكل هو يدعي لي، لكن درت خبز دار وياكل هو يدعي لي. يرحم والديك. ربي يرحم والديك، مسكين يقول يرحم والديك، اعطيني الرحمه، هو ياكل اي رحمه. دير مركبة تاع الفرماج تاع الزبده، إيه، ياكل ويدعي. اش نروح الزوج، واش ندير لك؟ ندير لك اومليت، ندير لك بطاطا مغمومه، هو مغموم زيد يغميه بالبطاطا. قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي. تبدا. روح. الزبدة. هاي درنا الزبدة والزيت. ها ندير البصله، بسم الله. ها المغرف تاع اللوح. شخشوخه هكا تشوفوها بلا لحم ولا دجاج، تجي ما شاء الله على الكيف. طماطم تاع الحب، ها ما نعتي لهمش طماطم ولا نعتي لهم. ها. شت درت بيدي. كزبر، فلفل احمر، فلفل احمر صباغ، فلفل الكحل، ملح وطماطم. وطماطم. ها. اليوم هي المونيفري. ها؟ اليوم هي المونيفري. هذاك هو. انا المهم تعلم، يتعلم واحد فرات، يعني اذا طيبها قدام الخطرة بغات تشارك، بغيت انا نشاركها معاك مولاتي. قوية. هاي قوي في الوسط هكا. ها بوفجوخ اللي خدمته معاكم، اللي قلت لكم ديروه. ها بوفجوخ باش تجي شوي حارة. كاينين عندي اللي ما يشتيوش الحرور. مالا بربوشه الحليب مالفا ديري فيها اكثر. ها؟ بربوشه الحليب. اها كاين الخضر، كاين مرحي كيما هكا الخضر، وكان مخلط بالاحمر. هذه ديري كلشي مع بعضاهم يتقلاو. اها هكا دوك طيب زبدة وتعود مرقه خاثره. اها كابويه. حديري quantité تاع غدا وعشاء. فرد هي هذا هو واحد. هذا يوم الجزائر الكل. لا جانا ضياف كلا خلصت بالهنا والربح نطيبوا العشاء، ولا بقات حنا نتعشاو بها ولاتي. ابنياتي. تبان لي راح تجي مسوسه، ما درتش الملح بزاف. هاني راه زيدي لها طيب الملح بنينه خير. درت مغرف نتاع ماكله ماهيش معمره، انا نخاف الملح. ها خلاص. نقص. خليها برك، دوك نمرقوها بالبصله والماء هذا. الماء تاع البصله. هاي الساعة هاي 11 درك، هذه دقيقة طيب، 5 دقائق هي طابت. أنا قويت سمعتيها نديرك نحي التليفون هذا. هاي تبان. ما تبانش مليح. ها هكا. احكمي هك قايم، استني. ها هكا هروح. هبطي شوي ماما، نحي صبرك من الكاميرا. شوفي كيف راكي تصوري. تمام، واش نصور ها؟ هكاك ما تحركيش. ها هاي تقلات. خلات مليح مع الدوابات تولهي شوفيها. هنا ما تشوفيش عندك. ها كيف تطلعي؟ ها هكا. احكمي الكوكوطه كل. ها. هكاك. علموني من النهار الاول. ها اكيد تطلعي. هذه خلصت الطماطم، درت فيها الماء. هكا ونمرقو الروبو اللي رحينا به البصله والثوم. ها هو كي حنا حاجة ما نطلقوها، هذه هي المراة الحرة. فرق فرق ما تخافيش. ايه normal يفوتو هذا. هاي normal. تسيح. ما تسيح ما بالك. خلاص حركي وقف ليها خلاص. هكاك من هاكي تعرفي تصوري يا سيدي. انا نعرف ولا ما نعرفش؟ اهضروا معايا بنياتي. التحية هذيك اللي كنتي اللي قالت لي على اش قالت لي؟ هاجر. هي اسمها هاجر. هاني سقساتك على هاجر. سقساتني على هاجر، واش قالت لي؟ عودي ديري الموسيقى تاعها. قالت لك انا انشودة. ها؟ اناشيد. قالت لي عودي ديري الاناشيد. ان شاء الله بنتي هاني نعود ندير النشيد. ها هو هاي الكوكو. هذيك كبيرة، هذيك تاع الصفاره الصغيرة، هذه اللي ما تطيح. ها روح. ما تلعبش. ها خلاص. خلاص من هيا ان شاء الله من بعد نتلاقاو ولادتي، وتحية ليك. ها خليني نصبر لهم، خلي ها هاني نصبر. ها لما طيحليش التليفون على البالكو. ها ان شاء الله نتعلم، ادعي لي نتعلم، انا اللي راسي خشين ونصاب بالحجاب وبالحجاب. هي هيا من بعد ان شاء الله نتلاقاو ولادتي. هاي معاكم الشخشوخه تاع سلسبيل، ان شاء الله تعجبكم. ما شاء الله والله جات بنه الكلاوه في الغداء، وبقات شوية ترحقين خوها واختها. خلاص جات بنينه صافي، بالعربية تخلصت ما شاء الله. ديروها ما تندموش، ما ديروهاش نتوما الامهات. راني نقولها لكم، نحيو ال portable لبنياتكم واعطيوهم يديروا يطيبوا. العذاب. ها عذبوهم درك كيما نتوما تعذبوا الامهات. اعطيو لوليداتكم والله ما شاء الله يدها عسل. قلت لها يبان لي ربي يبارك خارجه يدها بنينه كيما انايا. المهم jamais قيلت، اليوم قيلت. ها اليوم قيلتي من التعب. اليوم صح ضربتها رقده قيلت على خاطرك الشخشوخه عذبتها باش يحسوا بالوالدين شوية. وما شاء الله ولاتي ربي ينور اموركم وينور طريقكم، واللي في قلبه ربي يحقها. وما تنساوش ولاتي نطلب فيكم فرد حاجة، ربي يحفظكم وينور اموركم وينور طريقكم. ترحموا على حبيبتي هذه 30 سنة لامية، ربي اللي ماتت ربي يرحمها ويرحم امه محمد الكل. ادعيوا لها بالرحمة، انسانه مليحة وانسانه نيه وانسانه درويشه ما شاء الله وحنينه، تحن على الزوالي وعلى الماركونتي وهي ما عندهاش ما شاء الله. ادعيوا لها ولاتي ربي يرحمها ويوسع عليها، وربي يجعل قبرها من روضة من رياض الجنة. ربي يرحمها ان شاء الله ويصبر وليد بنتها ولادها ان شاء الله. ربي يرحمها ان شاء الله ويرحموا عليها. ومع السلامة، وربي يهنيكم ويسعدكم، وتبعوا كلام ناصر على ادعوا لحبيبتي هذه مسكينة. حنا اللي مساكن، هي عند رب العالمين، اللي عند ربي كل ماهوش مسكين، حنا اللي مساكن. ان شاء الله اللي خدمته هي ان شاء الله نتبعوا طريقها ان شاء الله. المصطفى كالورد وربي يهنيكم ويسعدكم، وما تنساوش ديروا لولادكم نحيلهم ال portable وعطوهم يديروا الشخشوخه. مس الأيادي. ومع السلامه. وكف المصطفى كالورد ينادي، وعطرها يبقى إذا مس الأيادي. وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم.